انا عايزه اوريكم حلاوه اللحم. بصوا اللحمه، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايك يا عم؟ حبايب قلب ام امل، عاملين ايه حبايبي؟ بصوا ماما النهارده هتعمل لنا لحمه بقى بطريقه جديده يا امل نفسها جماعه. تاكل لحمه. جابت اللحمه بتسلقها الاول في حبه ميه صغيرين، وبعدين بتغيرهم وتحط لها ميه تانية عشان تعمل عليها احلى شوربه. خليكم معانا بقى وشوفوا ماما هتعمل لنا ايه النهارده. بصوا بقى، انا قطعت هنا بصلتين حلوين وحته دهنه كده معاهم. هعمل لكم طاجن، هعمل لها احمرها في الحله الاول بعدين احطها في الطاجن. هعمل لكم طاجن باميه باللحمه تحفه. حمرت كيلو بتنجان اهو، وحمرت برده معاه شويه فلفل. وهنا بقى اهو بسوي الطشه عشان هطشها على شوربه اللحمه اللي انا هعمل فيها ملوخيه ناشفه. وهنا كده دي الطشه اهي، دي الطشه اتحطت على اللحم. رميت انا 4 فصوص توم كبار اهم، مقطعه فلفل احمر كتير وفلفل اخضر. هحط ليمون وحطيت ملح، هحط ليمون وسنه كمون واضربهم في الخلاط. انا كده اللحمه اهي استوت، هديها بس غلوه في قلب البصله عشان تديها طعم. هنا كده انا حطيت اللحمه اهي، اديها كام غلوه كده في قلب البصله، بصله من غير طماطم يا حبايب قلبي. دي بقى تطلع منها اللحمه تتحمر تبقى تحفه ريحتها وطعمها. البصل اللي كنت حاطه فيه اللحمه حطيت عليه شويه طماطم كده حلوين، افضي كيس الباميه فيه كده. حطيت الباميه. على فكره يا جماعه انا اتلخبطت، كنت جايبه اللهم صل على النبي، كنت جايبه اكياس باميه اعملها ويكه وجايبه اكياس باميه للصلصه. فبعد ما فتحت الكيس ده وفضيته كده اكتشفت ان ده الباميه اللي هي الكبيره اللي انا جايباها كنت اعملها باميه بشوربه. يلا هتتاكل برضه حلو. وهنا حبايب قلب ام امل في ناس طلبت اعمل لها الرز ابو شعريه. هنا حطيت حوالي معلقتين 3 كبار زيت، هحط عليهم اهو معلقه زبده كبيره، وكده حطيت انا اهو حطيت كيس الشعريه. هفضل اشوح فيه كده لغايه ما يحمر. تمام. بصوا كده حبايب قلبي الرز اهو، الشعريه اهي خدت اللون الذهبي. فحبايبي انا برضو الرز بعد ما بغسله كده واحطه مع الشعريه انا بحب اغلفه بقى مع السمنه وحبه الزيت دول. ليه بقى؟ الرزايه لما بتتغلف بسمنه وزيت ما تبقاش معجنه. وعلى فكره انا بحط شويه الملح بتوع الرز، انا بشوحهم مع الرز ما بحطهمش في ميه. بصوا بقى الملح اهو، وانا ما بحطش الملح بمعلقه، انا بعاير الملح بايدي يا جماعه اهو. هحط له بقى كاس الميه مغلي، غليانه كاس الميه. احط الميه حوالي عقل الصباع فوق الحله، فوق يعني يبقى عقل الصباع ميه. اول ما الميه تبتدي تقل قوي اروح موطيه عليها النار قوي. بصوا بقى الباميه خليها بقى تستوي على العين التانية. كده انا اللحمه هديها تشويحه صغيره كده بمعلقتين سمنه بلدي كده، زبده يعني، انا مش مسيحه. بس البخار معلش بيعمل مني الكاميرا. بص الرز سايب وحدتها. هنا الباميه استوت في الصلصه اهي اهي نشوحها. ماما النهارده بقى عامله لنا عشاء يا جدعان. ايه الجمال والقمر ده؟ ايه انا بصراحه اقسم بالله الريحه معبيه الشقه كده، انا جوع على الريحه. شفتي؟ ما بالكم بالطعم. بتنجان القمر ده ماما طبعا بتعمله تحفه. هي محمراه النهارده مش عاملاه مسلوق، وعامله لنا ملوخيه ناشفه على شوربه اللحمه الجامده دي، وعامله لنا كمان باميه بصلصه انا بعشقها، وعامله لنا رز بشعريه المفلفل القمر ده. اللحمه معشوقه الجماهير. انا عملت وصفه الرز صورتها للبنانيت حبايب قلبي اللي سالونا على الرز ابو شعريه. بقول لكم ايه، تعالوا الاول كده نقول بسم الله دوقي يا امل. انا هسيب امل هي اللي تدوق. بسم الله الرحمن الرحيم. شهادتي فيكي مجروحه. الباميه تحفه يا بنات، تحفه. الملوخيه اكيد تحفتين يا جماعه، الريحه بتتكلم. انا بحب الملوخيه الناشفه على فكره. بسم الله الملوخيه جامده والباميه جامده. بصوا كده بقى البتنجانه، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا ماما عاملاها ازاي. بس ماما البتنجانه حشيها طبعا توم. انا ضربه لها الدقه في الخلاط علشان تبقى ناعم الفلفل. وريهم اللحمه يا امل. نخش بقى على القش. بس اللحمه لفها كده لفه في كده البصله من غير طماطم، انا بصورها لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملبسه ماما عاملاها ازاي. انا عايزه اوريكم حلاوه اللحم. بصوا اللحمه، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايك يا عم؟ انا بحب اخد رايك الذواقه بتاعت اكلي، مفيش بينا حرج. ايوه يا سيدي يا ثقتي في نفسي. بصوا اللحمه، بصوا اللحمه دايبه ازاي. تسلم ايدك يا ماما.
بالهلا يا أنا؟ حبيبتي. لا يا حبيبتي مش جايه على الريحه. ايه رايك في ريحتها وطعمها؟ مشوحاها بمعلقتين كده زبده بلدي اللي جربوا قلنا. اللحمه على طريقه ماما، هتعجبكم زي صينيه الفراخ واحلى كمان. وبكده دي كانت حلقتنا النهارده. ماما عملت لكم بقى ملوخيه ناشفه وباميه بصلصه وبتنجان ورز ولحمه بالبصل. اكتبوا لنا في الكومنتات ايه رايكم في الاكل، مين جرب وصفات ماما وعجبته. يا ريت ما تنسوناش في دعوه حلوه من قلوبكم. هتوحشونا. باي باي يا حبايبي بقى.